السلام عليكم. اليوم غادي نحاولوا نهضروا على لي فوندامونتو نتاع جافا. غادي نحاولوا نهضروا على لا بروغراماسيون اورينتي اوبجي، لي تيرم اورينتي اوبجي لي بلوز امبورطون. غادي نحاولوا نهضروا على لي كلاس، لي اوبجي، لي ممبر، لي ميثود، كونستركتور، l'encapsulation, la surcharge, l'héritage ou le polymorphisme. قبل ما غادي نبداو خصنا اول حاجه يكون عندنا في البيسي نتاعنا لا جي دي كا ولا جي ار او. خصنا نكونوا ديجا انستاليناهم. لا جي دي كا جافا ديفلوبمنت كيت و جافا ران تايم انفيرونمون. المهم انا جو ديجا انستالي لي لا جي دي كا و جي ار او. من غادي نانستاليو جي دي كا و جي ار او نلقاوهم عندنا في سي بي سي. ها جي دي كا ديالي، ها جي ار او. و généralement quand on installe la GDK, on a besoin de faire une configuration de la variable d'environnement path. خاصنا نانستاليو جي دي كا، خاصنا نديرو واحد لا كونفيغوراسيون. كنمشيو للفاريابل دونفيرونمون، فاريابل دونفيرونمون، فاريابل دونفيرونمون بات. كنمشيو للبين تاع جي دي كا نتاعنا وكنكوبيو هاد الشيما، كنديرو موديفي وكنزيدو بوين فيرغول ونزيدو بوين فيرغول ونزيدو جي دي كا ديالنا. انا جلي ديجا اجوتي وهي من الاحسن اجوتيها في البداية. maintenant عندي جي دي كا ديالي ديجا درتها في الفاريابل دونفيرونمون، يعني كلشي خدام. D'abord, je vais lancer un éditeur de texte. Bloc-notes. On va un petit programme public classe test par exemple. غادي نديرو public static void main. كيفوت من بعد نعرفو شنو هي ستاتيك بابليك فويد. غادي نباسيو لها واحد طابلو تشيند كاركتير اون اريم سترينغ اكس. اي غادي نافيشيو واحد الميساج système point out point println. نديرو النون د لاجين ديفلوبور ليبر ماروكي بوين فيرغول ديالنا. يعني في لا فان دي لي انستركسيون تاعنا خص ديما يكون عندنا ان بوين فيرغول. Système, c'est une classe. Out, c'est un objet de la classe. باش نكومبيليو هاد البروغرام اللي عندنا في البلوك نوت. On va l'enregistrer sous bureau. Je vais créer un nouveau dossier qui s'appelle develop. وسان تاع هاد الدوسي نتاعنا غادي في لي بون براتيك خاصنا نسميو لو ميم نون د لا كلاس تيست بوين جافا. سي بون انغيسترينا. غادي نلقاو الدوسي ديالنا هنا باش نكومبيليو هاد الدوسي نتاعنا. نمشيو للي كوموند ديالنا باش تطلع لك لا كوموند خاصك توطا شيفت. Maintenant,
Java C. C'est bon, Java C خدامة عندنا. Java compiler خدامة. Maintenant Java C nom تاع fichier point Java. C'est bon. تكومبيلا لنا باش نعرفو بلي تكومبيلا كنديرو دير كيكون عندنا الكود سورس تاعنا والبايت كود ديالنا اللي هو بوان كلاس. يعني الكود سورس نتاعنا ها هو والبايت كود ها هو. من كيكون عندنا البايت كود كنقدو نيكزيكوتيوه. maintenant on peut exécuter Java test. C'est bon, développeur libre Maroc. خرجنا الميساج نتاعنا اللي كتبناه في فيشي تكست نتاعنا. سي بون كلشي خدام. maintenant غادي نتيستيو. هي من الأحسن يكون il faut travailler avec un environnement de développement spécifié pour Java باش تفاسيليتي عليك الخدمة. كيعاونك كاين Eclipse comme un environnement de développement Java. كاين Eclipse هو tu peux le télécharger via site نتاعو. on va faire un petit projet, une petite démonstration. Java project TP1 c'est bon finish. غيطلع لنا TP نتاعنا. غادي نديرو new class باكيج باغ ديفو. تقدر ما ديرش باكيج تقدر ديره. غادي نديرو كلاس تيست و بوبليك ستاتيك فويد باش ما نكتبوهاش. كنبقاو على واجهة نتاع لابليكاسيون تاعنا. فينيش. كنمحيو هاد الكومونتير et on va faire la même chose. système.out. إلا لاحظتو من كنكتبو بوان كيدينا الأوتو كومبليمنت كيكملنا لا فراس. et on va faire dev libre. غادي نكليكيو droit run as Java application. run as enregistrer run as Java application dev libre. C'est bon, ça marche. درنا لا démonstration على une classe Java. maintenant غادي نديرو على une applet. une applet c'est une classe Java destinée à s'exécuter au sein d'une page web. يعني il est destiné باش تexécuter فواحد لا باج ويب. كنقدروا نديرو فيها لي تكست بوكس اللي ديجا قرا ال HTML لي بوطون. كتقدر ديرها او سان دو باج HTML. باش تكريي اون ابليت سي سامبل. كتمشي دير نيو كلاس. سي اون كلاس سامبل كيما قلنا. كتكتب كندير ابليت ابليت. سي بون فينيش. لابليت ديما كتهيريتي. غادي نطرقو لهاد النوسيون تاع ليريتاج في لي فيديو سويفون. extend applet. عطاتنا erreur car il faut importer l'applet du classe Java. La classe c'est bon. maintenant ديما في وسط لي زابليت كتكون عندنا واحد لا ميثود init هي اللي كتلونصا في الاول. يعني ديما كتكون عندنا باش كتعرف بلي سي اون ابليت كتلونصا هاد لا ميثود public void init en premier. public void
init ما كديهم بارامتر والو واللي كاين في وسطها نيو هاد النوسيون تاع الانستونسياسيون من كنبغيو نكريو ان نوفو اوبجي غادي من بعد غادي نعرفو هاد لي نوسيون نوفو اوبجي كنديرو نيو لابيل اللي غنعطيوها نو دابا خاصنا نimporter label. C'est mieux de faire étoile ici pour éviter la répétition. Add new text file 12 10 par exemple. وغادي نديرو نوتر add new نديرو valide point valide غادي نلونسيو la plate نتاعنا faut enregistrer tout d'abord java plate c'est bon ها la plate نتاعنا بوطون تاعنا كيما كريناها يعني هذه كتقدر تكون au sein d'une page HTML كنكريو اون باج HTML وكنفوتو لها لا بلات نتاعنا وهكا غادي نكون وصلنا لافان تاع هاد لا فيديو نفوتو للكونسيبت الجاي ان شاء الله.